هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير يا هلا. السلام عليكم حبيباتي، صباح الخير عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وكاع مهنيات وكاع فرحانات وكاع سعيدات، امين يا رب العالمين. اول حاجة نبدو بها la vidéo تاعنا كيما العادة، نصلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله ينال اعجابكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم. بغيت نرحب بالمشتركات اللي انضموا للقناة، نقول لكم الف مرحبا بكم احباباتي، شرفتوني ونورتوني. والوفيات اكيد راكم في القلب، كل وحده باسمها. واللي اول مرة يشوفوا القناة نقول لكم احباباتي حتى نتوما الف مرحبا بكم. كما شفتوا يعني الفيديو تاع اليوم بديت لكم على السريع خفيف ظريف، بعد اللي درت واحد ال ménage يعني ليه كان واحد الجو ربيعي مشمس ما شاء الله. مع الصباح هكا يبدا الحال مغيم، غير هي تجي هكا 10 وتجي 10:30 يعني تطلع واحد الشمس الله يبارك ما شاء الله. كما شفتوا خواتاتي هنا كنت درت واحد ال ménage ساهل ماهل خفيف ظريف ليه وفت directement للفطور تاعي. تاني كيف فطوري كان ساهل ماهل، يعني ما فيه لا حاجة compliquée لا والو، بصح بغيت نشارك مع خواتاتي. يعني صراحة نشوفوا البارح يعني كان جانا الماء وما كانش جا بكري، اي هذيك هي قصرت شوية هكا نستنى الغسله تاع الملابس الاولى عاود الغسله الزوجة. في هذيك الاثناء قلت انا ما نقعدش حاكمه التليفون و connectée في باطل ولا نتفرج تلفزيون في باطل. رحت خواتاتي جبت قدامي هذاك الفول، يعني 12 تاع الليل جبت قدامي هذاك الفول تاعي، نقيته غسلته شحال من مرة، درت القدرة درت الكسكس وخليته يفور. قلت انا مع الصباح يعني يجيني ساهل، يعني الصباح نلقاه واجد غير نقلي. هذا مكان شوفوا درته بزوج، يعني درته بزوج طرق، ال quantité قسمتها على زوج، يعني راكم عارفين افراد العائلة كاين اللي يبغوا بالطريقة هذه وكاين اللي يبغوا بالطريقة الاخرى. بغيت نعطيكم هذه الطريقة، شوفوا يجي ما شاء الله. شوفوا هذا بعد لي فورته وكملت درت قد واحد 3 سنات تحتهم ولا يتقلوا مليح مليح وماشي نحرقوا لا غير يتقلوا، ودرت عليهم هذاك الفول تاعي وكلي شوية كرازيته، ماشي نكرازوه كاع نبزطوه كيما الخبيز، لا غير شوية كرازيته، درت له الملح فلفل الاسود والكمون ودخلتهم فيه مليح مليح. و surtout كي يكون عندكم القزبر جديد قطعوا له كمية تاع القزبر جديد يعطيه واحد البنه ما شاء الله. وفي الاخير خواتاتي ديروا له ملعقة تاع la margarine، شوفوا غادي تجي فيه واحد البنه ما شاء الله. يعني هذه الطريقة كديرها سلفتي، شوفوا يجي بنين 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 وما يجيش ناشف، يعني كي تاكلوه تحسوا فيه بنه مغايرة. ويعني ويا حبذا كما قلت لكم لو كان يكون عندكم القزبر جديد ما شاء الله. وهذا خواتاتي تاع الكسرونه شا درت فيه، درت خواتاتي زوج حبات تاع بصل من هذاك الطويل الاخضر، شتو هذاك يجي بنين. درت خواتاتي زوج حبيبات قطعتهم مع زوج سنات تاع الثوم خليتهم يتقلوا مليح، وحتى هو درت فيه يعني قد هكا واحد زوج حبات تاع طماطم ولا مرابين. انا كانت عندي طماطم الصلصه واجدة عندي في المجمد، درتها خواتاتي، درت الملح والفلفل الاسود وشوية تاع كمون وشوية تاع فلفله حمراء في هذيك la sauce تاعي، وخليتها خواتاتي بعد اللي يعني بعد اللي اختار هذاك الخليط زدت له هذيك الكمية تاعي تاع الفول وشوية كرازيته ماشي بزاف غير شوية، وخليته يتجمر في هذيك الصلصه يجي ما شاء الله. ودرت له شوية تاع قزبر من المجمد كما قلت لكم، يكون عندكم قزبر جديد تقطعوا له القزبر يجي ما شاء الله. وكي نقولوا الفول اكيد نقولوا اللبن ولا نقولوا الرايب البارح خواتاتي كنت درت الرايب تاعي هذا، كان الزوج الكريم جاب لي زوج شكاير تاع حليب، درت لهم قد ملعقة تاع خل. هذا مكان خواتاتي الحليب هذاك تاع ماشي يعني الحليب غير هذاك تاعنا تاع 2005، هذا مكان درتها خواتاتي ودرت لها هكا قلت لكم ملعقة تاع خل، ودرتها في هذيك البسينه غلقت عليها وديتها تحت ال poêle. شوفوا يعني الرايب تاع القرعة هذاك الرايب تاع الجبن ولا فيها هكا واحد الحموضة ما شاء الله. شهيتكم في الجنة، وما تنسوش تجربوا الوصفة تاع الفول بالملعقه تاع المارغرين في الاخير. زينات خواتاتي شوفوا هنايا بغيت نبدا في تنظيفات رمضان، وبغيت نشارك معكم مقطع عفوي يعني على طبيعتي بالحس تاع البز بالزقه تاع البز. راكم عارفين كي يكونوا الصغار في الدار السيدي ما يديروها. قلت انا معليش، اليوم ان شاء الله غادي نبدا بشوية بشوية، نبدا ن partager معاكم يعني يوميات ولا مقاطع من الفيديو حقيقية بدون مونتاج. هنا دخلت لل chambre اخواتاتي تاع بناتي، راها كارثه. بغيت نبدا يعني التنظيفات اوليه، بغيت نبدا بالماريو، بغيت نشوف شافي. عندكم هنايا les draps راهم مخربشين، des fois نحط غير هكا نكون مقلقة وكاع. غادي نبدا بالخزانه نقيها خواتاتي، الحاجة كاع اللي زيادة عندي، كاع الكراكيب ولا غادي نتخلص منهم خواتاتي هكا، يعني باش التنظيف يجينا ساهل، و même كي نجو نخملوا ولا نجو ندسو حيه ولا غادي ما نتعبوش، نلقوا صويحاتنا منظمين، وفي نفس الوقت غير الحاجة اللي نسحقوها اللي نخلوها. يعني عفوا خواتاتي، عندي ما غادي نقلع من الخزانة تاعهم. déjà هذاك الصندوق هذاك راني مغلفاته، هذاك تاع خضرة وكاع راني مغلفاته، راه فيه الصبابيط تاعهم تاع العرس، وفيه هاد الكرطه، فيه الكتوبه وكلشي اللي ما يسحقوهمش وكاع. غادي نبدا نقي بشوية بشوية. هنايا الفوق شوفوا شاني دايرة، هنا راني دايرة تاع l'épilation، دايرة صوالح تاع الخياطة في هذا البيدو، دايرة ليه واحد، شوفوا هادي تاع الخيطه تاع الماشينه وكاع والغبره. شوفوا خواتاتي، وريتكم الحالة على طبيعتها باش تعرفوا. الايام التالية كنت مريضه، سمحت شويه. راني باغية خواتاتي ننظم كلش هنايا، نرتب كلش وان شاء الله. شفتوا خواتاتي، وكما كل يوم نقول لكم، يعني كي نجو نديرو التنظيفات ولا نديرو grand ménage ولا، اهم حاجة نبدو بها هي الترتيب، الخزانات، les placards، هكا الصوالح اللي يكونوا مكركبين ما يكونوش في بلاصتهم، الحاجة الزيادة à jeter، يعني نوخروها هكا. من بعد كي جينا التنظيف ننظفوا وحنا فرحانين، وحنا نحس رواحنا خفاف، يعني نحسوا واحد ال moral وواحد الطاقة ايجابية ما شاء الله. بصح كي تحكمي الحيطان تنقيهم، وتحكمي يعني الارضية تحكيها، والسوق تحكيهم وكاع، والداخل مازالت كاين الكركبه، والخزانات مازالوا مخلطين وفيهم الصوالح اللي ما تحقيهمش وكاع، يعني ما تحسيش روحك راكي خفيفه. هذه هي، يعني حنا ننتهزوا الفرصة هاد المواسم، يعني هكا يجي فصل الصيف، يجي الربيع، يجي هكا، ننتهزوا الفرصة ونخففوا على رواحنا خواتاتي الصوالح تاع الدار اللي ما نسحقوهمش. وكما قلت لكم في الفيديو اللي فات اخواتاتي، هذا التنظيفات حنايا ماشي معناتها حنايا ماشي نقيات ولا ماشي مرتبات ولا، بصح اخواتاتي هكا يعني نعظموا شعائر الله، surtout شهر رمضان من الاشهر المباركه، يعني ويلي قلنا نديرو هذيك اللمسه، نديرو هذيك البنه في الدار، surtout للوليدات اخواتاتي. يعني كما قلت لكم في الفترة الاخيرة كنت شوية سامحه، كنت مريضه، يعني ما كنتش قايمة بالحالة كما يلزم. بصح اختكم هذه المرة ان شاء الله يعني جاتني الفرصه، الحمد لله، بديت نريح بشوية بشويه، وجاتني الفرصة تاع سيدنا رمضان، قلت انا نبدا التنظيفات اول باول اخواتاتي. كما قلت لكم، يعني الله المستعان، ال audio هذا هذه المرة الثالثة وانا نعاوده. كما قلت لكم اخواتاتي، يعني كي قلت لكم تنظيفات رمضان ما غاديش ندير هذاك ال ménage تاع ال plafond وحكي الحيطان من فوق حتى لتحت وكاع. راكم عارفين يعني لازم الوحدة تخدم على حساب صحتها. ان شاء الله ربي يرزقنا الصحة يا رب العالمين والعافيه. كما قلت لكم، شوفوا وانا نخمل اخواتاتي هذوك الكراطيب اللي فيهم الادوات اللي ما يستعملوهمش كاع، قلت انا نقص على روحي شوية كركبه ونشارك مع اخواتاتي. تصادفت بهذوك الملفات تاع الحساب الذهني، يعني وقيله راه عندها عامين ولا، كانت بنتي يعني تقرا في الحساب الذهني على الطريقة اليابانيه، normalement الصوروبان. يعني على بالي بلي كاع الولايات فيهم هاد المدارس الخاصه، وانا يعني كنت دخلتها في مدرسه خاصه، يعني بصح قرات غير زوج تاع المستويات. شفت اخواتاتي بلي المستوى تاعها تاع الرياضيات ولا ما شاء الله. وتاني اخواتاتي هذا الحساب الذهني يعلم الاطفال التركيز، لانه باش يحسب لك عملية حسابيه معقدة خاصة يركز شويه، خاصة يتفكر، خاصة يستعمل هكا شوية هدوء باش يخرج هذيك النتيجة ما شاء الله عليها. اخواتاتي قلت لكم يعلم التركيز للأطفال، وفي نفس الوقت بالنسبة للأمهات اللي عندهم وليداتهم يقروا في الابتدائي، تشوف باللي عندها شوية صعوبة في الحساب، تشوف شوية عندها صعوبة في الرياضيات، اللي عندهم ال sixième، اللي عندهم هذه هي خواتاتي. يعني ننصحكم بزاف بزاف، يعني عن التجربة تاعي الشخصية، ننصحكم بالحساب الذهني على الطريقة اليابانية. هما normalement عندهم واحد الأداة ال abaque هي اللي يحسبوا بها. شوفوا الا ما خانتنيش الذاكرة ولا راني عاقله، normalement خواتاتي 1,200,000 للمستوى، normalement مستوى يقعدوا فيه شهرين ولا 3 شهور، مانيش عاقلة مليح، بصح normalement يقعدوا في المستوى الواحد يقعدوا شهرين ولا 3 شهور. يعني كيما هكا ت investiو في وليداتكم، surtout كي تشوفوا النتيجة ما شاء الله خواتاتي، يعني ما تبان لكمش كاع هذاك المبلغ المالي، يعني هذاك اللي خلصتوه عليهم شهريا ولا، يعني تجيكم ما شاء الله، surtout كي تشوفوا النتيجة وتشوفوا المستوى تاعهم تاع الرياضيات تتحسن. هنا يا حباباتي كنت خملت الجهة السفليه ورتبت صويلحاتي. والحاجة اللي تنغسل تاني وخرتها باش نغسلها. الاحذية اعزكم الله هذوك تاع العراس وكلشي، كاين اللي صغاروا عليهم وخرتهم، كاين اللي رميتهم، كاين راكم عارفين اخواتاتي. هذه هي الاداة اللي يحسبوا بها ال abaque، اللي يحسبوا بها الحساب الذهني. ورتبت اخواتاتي، رديت كل حاجة في بلاصتها. شفتوا هذيك الماشينه الصغيرة هذه كان جابتها لي اختي من الخارج، يعني عندها واحد العامين ولا 3 سنين وما زلت كاع ما استعملتهاش. كانت اختي الكبيرة استعملتها وقالت لي تخيط ما شاء الله. قلت انا نستنى حتى للعطله ونخلي لبنتي هكا شوية تتعلم فيها، راكم عارفين. و directement انا نهضر لكم على الماشينه وفاتني المقطع وجيتكم خواتاتي هنا. بغيت نشارك معكم واحد الحلوة جافة بالزيت ما شاء الله، الله يبارك، هشيشه. يعني شوفوا هاد la pâte انا معتمدتها في بزاف الحلويات، غير الاشكال والتزيين نتوما كيما تبغوا. هنا خواتاتي في ال pétrin تاعي ولا استعملوا ال batteur ولا استعملوا ال fouet. ولا انا هاد الايامات راني نستعمل بزاف ال pétrin ولقيته نافعني بزاف في الكوزينه، surtout خواتاتي كيما قلت لكم مي تكونوا عيانات ولا تبغوا حاجة اللي تخدموها، هادو الصوالح يعاونوكم في الكوزينه. شوفوا شا درت 3 حبات تاع بيض، درت معاهم كاس تاع السكر رطب خواتاتي وخليتهم يضربوا مليح مليح، قرصة تاع الملح، وزدت لهم كاس تاع زيت تدريجيا. هذاك الزيت تاعي ضفته على دفعات. بالنسبة اللي سقسيتوني على قلتوا لي ازمة الزيت، نقول لكم شوفوا خواتاتي، اللي تعتمد على بيت الخزين وتعتمد على العوله وتعتمد كاع هادو الازمات تاع الزيت ولا تاع اي مواد، يعني ما يمسوهاش نهائيا. كيما على بالكم اختكم قلت لكم انا دايرة جيريكان تاع 5 لتر الفوق في البلاكار، ما نتوشيهاش، يعني مخليتها ناسيتها. كي يجيب لي الزوج الكريم هذاك الزيت تاع 2 mois ولا نطلع نبدل، يعني هذيك الجديدة ندسها والقديمه نجبدها نطيب بيها. يعني ما شاء الله اعتمدوا هذه الطريقه. بالنسبة ديروا سكر، ديروا paquet قهوه، ديروا paquet تاع لاتاي، ديروا خواتاتي كيما هكا، يعني تلقوهم كي الحسنه. هنايا نجي نكمل لكم في الوصفة تاعي. درت لها 2 ملاعق كبار تاع يعني كوكاو اللي يكون مطحون ولا جنجلان، انا درت خليط بين كوكاو وجنجلان خواتاتي، وراني نلم فيها بالفرينه، ودرت لها زوج باكيات تاع خميره الحلويات. و toujours نقول لكم العجينة تاع الزيت خلوها مهشيشه، يعني ما تيبسوهاش باش ما تجيش قاصحه. هذه هي خواتاتي، انا يعني لقيتها شوية طرية زدت لها شوية تاع فرينه. نعاود لكم المقادير على السريع: 3 بيض، كاس تاع سكر رطب، رشه تاع الملح، الفانيليا، ودرت لها كاس تاع زيت قاعد نضيف فيه تدريجيا، ودرت لها 2 ملاعق تاع الكوكاو المطحون وملعقه تاع الجنجلان. وشوفوا العجينة تاعكم خلوها طرية طرية طريه، ومن بعد اخواتاتي لموها بالفرينه وزوج باكيات تاع خميره الحلويات. هذه هي خواتاتي. انا دروك في هذه الاثناء رحت شعلت ال four تاعي، وجدت البلاطو تاعي اللي فيه ورقة طهي هكا، باش كي نكمل البلاطو الاول اللي نكمله نديره directement يطيب، باش يعني راكم عارفين نكملوا ليه في الكوزينه، surtout الحاجة اللي نديروها غير بالواقفي. وهادو كيما قلت لكم هادو الصوالح تاع ال pétrin كاع يعاونونا بزاف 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 في المطبخ. كيما شفتوا انا غادي نديرهم اصابع، يعني ما وزنت ما والو، عيني هي ميزاني. و surtout كي تكون الحلوة يعني الكاطو غادي ديروه غير للدار، يعني كيما جا هذاك هو، راكم عارفين. شوفوا كي طيبته غير من الجهة السفليه، كي شفته يعني دا تحميره من التحت شعلت عليه غير من الفوق، وما تفوتولهش في الطياب. انا عندي هكا الكوشة toujours يعني الجهة هذيك اللي من هي طيب لي شوية بزياده. هنايا باش غادي نزينه، كانت عندي كمية تاع ال confiture شوية قليله، جبتها وزدت لها كمية تاع العسل، العسل اللي راني خدمته في الدار. هاد الايامات ان شاء الله نشارك معكم الوصفة باش توجدوا العسل ان شاء الله لسيدنا رمضان المبارك، هكا تلقوه بزاف بزاف تستعملوه في المعسلات تاعكم الرمضانية. هنا يا اخواتي هذاك ال confiture والعسل، دفيت شوية هذاك العسل تاعي وجيت هكا غير بال pinceau تاعي وندير الحبيبة تاعي تاع الكاطو، ودرتهم خواتاتي غير في ال gaufrette تاعي تاع الشوكولا، ال gaufrette غير هذاك تاع 1000 francs باش نكون صريحه معاكم. ودرت فيه خواتاتي هذا الكاطو تاع جاني هشيجه ما شاء الله. شوفوا الفوق درت له زيكزاك بالشوكولا، بصح الشوكولا تاعي ما شدتش مليح في هذاك ال gaufrette، يعني نتوما تنجموا ما ديروا لا شوكولا لا والو. شوفوا كيفاش جا هشيش وجا بنين وجا ما شاء الله، يعني شهيتكم في الجنه. تنجموا ديروا هكا تجو خارجين تدو في يديكم، ديروا لوليداتكم ويقطع كمية ما شاء الله. و normalement خواتاتي اقتصادي شوية تاع ال gaufrette، وانتم زينتوا الكاطو تاعكم. انا وجدته كيما هكا القهوة تاع الصباح لانني كنت درته في الليل لوليداتي. في امان الله والسلام عليكم.